يا مساء الهنا عليكم. تعالوا بقى اقول لكم على طريقه حلوه جدا تعملوا بقى الفراخ، هتطلع لكم منها احلى شويه شوربه تشربوهم وريحتها تحفه، والفراخ ما فيهاش اي ريحه زفاره. اتحداكي بعد الطريقه دي عمرك ما تشم ريحه زفاره الفراخ. الطريقه حلوه جدا. معلقه زبده كده في حله سخنه على النار، فيها فلفل اسود حب وحبهان ورق لورا وممكن مستكه، ونشوح فيها الفراخ كده على كل الجوانب بتاعتها لحد ما تاخد كده تحميره خفيفه. وبعدين هنزل عليها ببصلايه وطماطمايه كده يتشوحهم برده معاها. بصوا بقى بعد ما تنزل الدهون بتاعتها هنزل برشه الفلفل الاسود صغيره جدا والتمليحه بتاعه الفراخ، ونشوحهم برده تشويحه كده. وبعد كده هنزل عليها بالميه واسيبها بقى تستوي كده اول ما تغلي على نار هاديه. وبصوا بقى تدينا احلى واطعم شويه شوربه، والفراخ بيبقى يعني ريحتها حلوه جدا وطعمها حلو قوي. بجد الشوربه دي تحفه، والطريقه دي جربوها يا جماعه، جميله جدا مش هتعملوا غيرها ان شاء الله. بعد ما تستوي بقى تطلعوها كده، تحطوها في صينيه وتدهنوها كده بمعلقه من الزبده، وبعدين تدخلوها لتحت الشوايه تاخد بقى اللون التحفه ده. وبالف هنا وشفا عليكم. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك والاشتراك. ربنا يحسن ما بين ايديكم. باي باي.